الموضوع ده طبعا ليه نقاط واسعة جدا ونقاط كبيرة جدا، ولكن أنا يعني هتكلم على النقاط الهامة العامة، يعني النقاط العامة اللي هي تكون مفيدة في هذا الموضوع لكثير من الناس. هنتكلم إن شاء الله عن أهم أسباب موت الفجأة بسبب أمراض القلب أو بسبب السكتة القلبية. تمام؟ وهتكلم برضو عن الفرق ما بين السكتة القلبية والنوبة القلبية وأسباب السكتة القلبية، وإيه هي عوامل الخطر والأعراض اللي بتظهر على الشخص، أو إيه هي الأعراض اللي أنت لو حسيت بيها لازم تروح للطبيب. يعني مش هتكلم لك عن الأعراض أنا بصفة عامة، أنا هقول لك على الأعراض اللي هي ما ينفعش ما تروحش، وإن كان الأفضل حتى لو أنت مش مصاب بحاجة إنك أنت تطمئن، أو لو ما حسيتش يعني بأي أعراض إنك أنت تطمئن وتعمل فحص دوري وشامل لصحتك وصحة القلب. تمام؟ أيضا هتكلم عن الأدوية اللي هي ممكن تساعد وتقرب هذا الخطر. تمام؟ وإن كانت الأجال بيد الله عز وجل، ولكل أجل كتاب، وما فيش حد هيزيد عمره دقيقة ولا هينقص عن عمره لحظة، ولكن ده يعني امتثالا للأخذ بالأسباب، وامتثالا لأمر القرآن الكريم وأمر النبي صلى الله عليه وسلم في إن احنا ناخد بالأسباب. تمام؟ فلو حضرتك ما كنتش مشترك معي في القناة، أتمنى إنك تشرفني بالاشتراك في القناة وتمنحني جزء من وقتك، لعلك يعني تكون أحد الناس اللي هي هتساعد في نشر هذا الفيديو، ربما يفيد الآخرين، وربما يكون حد في احتياج لربما تبدو المعلومات اللي فيه بسيطة لبعض الناس، ولكن بدون شك أكيد المعلومات دي مهمة عند ناس آخرين ما يعرفوهاش. نبدأ بقى عشان ما أطولش على حضراتكم. أولا لازم نفرق ما بين السكتة القلبية والنوبة القلبية. السكتة القلبية إن هو القلب بيتوقف تماما عن العمل بسبب مشكلة في الكهرباء يعني كده بتاعت القلب بالبلدي، ودي ليها أسباب هنقولها. تمام؟ والنوبة القلبية إنه الدم اللي بيغذي عضلة القلب بيبدأ يعني يقل، فبيبدأ المريض يحس إن هو بتحصل له النوبة القلبية، وبيحصل له ضيق في الصدر وألم أو ألم في الذراعين من الأعراض اللي هنقولها بعد كده. تمام؟ قد تؤدي النوبة، اتفضل يا أبو كراس، قد تؤدي النوبة القلبية إلى حدوث سكتة قلبية. قد تؤدي النوبة القلبية إلى حدوث سكتة قلبية. معذرة يا جماعة أنا بسجل في الصيدلية، وبيحصل إن بعض الجيران بيكون ماشي أو بعض العملاء، فأنا يعني مختار الوقت متأخر شوية بحيث إن أنا يعني ما أزعجش حضراتكم يعني. فهو بندردش مع بعض. وصلنا أول حاجة الفرق ما بين السكتة القلبية والنوبة القلبية، ودي ليها علاقة بالكهربائية بتاعة القلب، ودي ليها علاقة بالدورة الدموية. تمام؟ طيب هنخش بقى على أسباب السكتة القلبية، اللي هي الأسباب المباشرة للسكتة القلبية. إنه في سبب مباشر لو حصل بيخلي القلب يتوقف تماما عن العمل، وفي سبب غير مباشر اللي هو مرض أو عامل من عوامل الخطر بيقربني من السبب المباشر. تمام؟ طيب عشان الأمور تبقى أوضح، تحت سن ال 35 سنة لأسباب أو سبب واحد أو يعتبرش سبب، وفوق ال 35 لأسباب. تحت ال 35 سنة ده غالبا بيكون وراثي، لأنه عدم انتظام بسبب خلل في الكهربائية بتاعة القلب أو الكهرومغناطيسية بتاعة القلب. تمام؟ أو بتاعة عضلة القلب يعني. تمام؟ ده غالبا بيكون بسبب الوراثة. فلو أنت حسيت بأعراض وأنت تحت السن ده، أو ما حسيتش بأعراض وعندك حد توفي بسكتة قلبية، يبقى إذا يتوجب عليك إنك أنت تروح تعمل فحوصاتك عند الطبيب، مش خوفا من الموت، وكل واحد فينا ليه أجل وليه مقدار معلوم، ولكن أخذا بالأسباب، وإنه طالما ظهرت هذه الأسباب وواحد بلغك ده، فأنت أو أهل هذا التخصص بلغونا ده وأنا نقلت منهم وصلوا لحضرتك، يبقى إذا أنت يتوجب عليك إنك أنت تاخد
للأسباب في إنك أنت تحافظ على صحتك. تمام؟ فأول سبب اللي تحت ال 35 ده بيكون سببه غالبا وراثي. هنخش بقى على الأسباب ما بعد ال 35 دي مرتبطة بأمراض الشريان التاجي. تمام؟ وبرضه بتؤدي في النهاية إلى توقف عضلة القلب مرة واحدة. تمام؟ بعد ما يكون قبلها حاجات يعني تاني أو عوامل تاني. تمام؟ من طبعا أنت مريض سكر تطمئن على قلبك، أنت مريض ضغط، في سمنة، في وزن زايد، في مشكلة في القلب، وعدت معاك على خير وأنت 35 وعدت معاك على خير، وحسيت بأعراض أو ما حسيتش بأعراض، لا روح اطمئن على صحة قلبك. تمام؟ واعمل الفحوصات اللازمة. عوامل الخطر طبعا برضو من الحاجات اللي هي يعني بتكسر هذا الأمر عدم ساعات نوم كافية، والناس اللي هي بتنام في النهار وما بتنامش بالليل حتى لو ساعات النوم كافية. الأكل بدون حساب. تمام؟ عدم شرب المية، التدخين، الحاجات اللي هي بتزود الكوليسترول، كل ده من عوامل الخطر. تمام؟ طب الأعراض اللي هي أنت بيتوجب عليك إنك أنت لو حسيت بيها بتروح للدكتور، أو لازم تروح للدكتور. يعني في الحالة دي بيبقى ذهابك للطبيب واجب مش مستحب. لو أنت حسيت بألم في صدرك، ألم في القلب، حسيت بنبضة بتاعت القلب بتاعك الأول أنت المفروض ما كنتش حاسسها. يا جماعة على فكرة الموضوع ده فيه شرح معلومات كثيرة جدا، ولكن أنا عشان الوقت ومش تخصصي ذلك الأمر فبتكلم فيه من باب أهم النقاط، فالفيديو هدفه توجيهي. تمام؟ عشان لو حد عايز أي نقطة بمفردها إن شاء الله، أو نقطة يعني نخصص لها حلقة ليها خاصة بيها، مفيش أي مشكلة نتكلم فيها. طيب الأعراض اللي هي يجب عليك إنك أنت لو ظهرت عندك تروح للدكتور القلب، ما تستناش. الأعراض أي ألم في الصدر، أي ألم في الذراعين، ألم في كتفك، ألم لما تعمل مجهود، مشكلة في يعني تحس زي واحد كاتم كده على نفسك، كاتم على صدرك، تحس جالد كده في الحتة، تحس الأمور مش طبيعية. تمام؟ بعض الأدوية دي خلاص كده الأعراض اللي هي يجب عليك إنك أنت تروح للدكتور. هتكلم دلوقتي عن الأدوية اللي هي بتساعد في الموضوع ده. طبعا الأدوية كده بالبلدي اللي هي أدوية سرعة القذف. ليه؟ لأن في الكتب بتاعة الطب أو في المراجع بتاعة الأدوية إن اللي ممكن يزود الموضوع ده أو يجرب منه. تمام؟ يعني مش هقول لك اللي هياخد الأدوية دي هيحصل له سكتة قلبية، طبعا مش معنى الكلام بهذه الصورة، ولكن لو حد عنده عوامل الخطر دول وعنده الاسباب اللي فاتت دي، فمن باب اولى ان هو ما ياخدش الادويه دي. طب لو ما عندهوش ما يكسرش من هذه الادويه. الادويه دي اللي هي غالبا الادويه مضاده للاكتئاب، اغلب الشغل الادويه مضاده للاكتئاب والمسكنات واستخدامها بكثره. ولكن الادويه مضاده للاكتئاب لو انت تستخدم حبايه في اليوم مثلا، او حبايتين كل اسبوع، او 3 كل اسبوع، ده يعتبر يعني افراط فيها. فانت استخدمها على قدر الحاجه بتاعتك، او خد حذرك لو انت تستخدمها. يعني انا بقول لك حل اهو. انت تستخدم مثلا علاج لسرعه القذف. طبعا اغلب علاجات سرعه القذف علاجات تتبع مجموعات الادويه مضاده للاكتئاب. تمام؟ فبالتالي استخدامها، في ناس ممكن ما تعرفش هذه المعلومه، يعرف انه ده لسرعه القذف، يستخدم لسرعه القذف، لكن ما يعرفش استخدامه الاساسي ايه في الجسم، او الاساس في استخدامه ايه. فطبعا عشان في ناس كتير ما تعرفش هذه المعلومه، فانا بقول لك الادويه بتاعت سرعه القذف ما ينفعش تستخدمها بكثره، لانها هتاثر عليك في هذا الموضوع، وتقرب موضوع امراض الشريان التاجي، وتقرب حدوث نوبه قلبيه او سكته قلبيه. ربنا يحافظ على قلوبكم ويثبت قلبي وقلوبكم على الايمان. لو حضرتك ما كنتش اشتركت في القناه اتمنى انك تشترك، ولو عجبك الفيديو اتمنى انك انت تاخد الرابط وتبعته لاي حد عاوز تفيده بيه. تحياتي لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله.